السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير عليكم البنات. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا ربي وعلى خير. ان شاء الله يا ربي يرفع علينا هذا الوباء وهذا البلاء يا رب، قولوا امين كامل. البنات اليوم بما انه احنا رانا في الشتاء والحال بارد وكامل رانا نعاني من المشكل هذا تاع لا غريب وتاع السعلة وتاع الصدر اللي يوجع وكل شيء. والله اليوم كوم باغازار طاحت في طريقي وحده بعثت ان ميساج. للامانه حبته يوصل للناس كامل. الميساج هذا انها جربت وصفه ولقيتها ساعدتها ومليحه. الوصفه هذه اللي راكم تشوفوا في المقادير تاعها قدامكم، مليحه للسعله، للصدر وللمناعه. البنات كيما راكم تشوفوا الحوايج اللي قدامنا كامل. نبداو بالمكون الاول اللي احنا نقولوا له الفيجل، كاين اللي يقولوا له الخردل الصغير اللي يجي مكعبر. هو من احنا نقولوا له الفيجل، هو من فصيله الخردل. بصح يجيب حمارة كيما راكم تشوفوا هكذا البنات. المكون هذا تاعنا نغسلوه ونخليوه بالقشور نتاعو، ما نحيولوش القشور كيما راكم تشوفوا. تلقاوه في الاسواق بسومه معقوله. هنايا كاين اللي يستعملوه حتى في حوايج خلاف، كيما نقولوا حنايا في امراض خلاف. المهم هذا المكون مهم جدا. نورمالمون ندخلوه حنا في الماكله نتاعنا، كوم سالاد، كوم حوايج بزاف. نحتاجو تاني معاه البصله، حبه بصله. نحتاجو 4 حبات تاع ثوم كيما راكم تشوفوا، 4 فصوص تاع ثوم. هنايا الخردل ولا الفيجل نحتاجو 2 حبات كيما راكم تشوفوا البنات. هنا هاد المكونات هادو كامل تقدري نتيا ترابيهم. لا كان ما عندكش فيه تروحي تسكرفجيهم كيما يقولوا في مناطق خلاف. كامل كيما راهم. انا هنا راح نرحيهم البنات قدامكم كيما راكم تشوفوا. هنا نقسم الحبات على الفيجل تاعي هكذا قطع صغيره هكذا. فوالا. الفيجل هذا فيه فوائد كبيره. عندنا البصله تاني نقصها كيما هو، خاطرش راح نرحيهم هكا. فوالا. نتمنى تكون الرساله تاعها توصل لاكبر عدد ممكن من الناس باه يستفادوا. هي جربتها مجربه. هنا نزيدوا 4 فصوص تاعنا تاع الثوم. وفوائد الثوم معدوده، فيها بزاف، غني بحوايج بزاف بزاف. انا ما نفصل لكم ما نقول لكم. المهم احنا كامل نعرفوا باللي الثوم راهو مفيد يعني بدرجه كبيره. لكن ما عندكش فيه ترحي تقدري ترابيه، رابيه نورمال عادي هكذا. وشويه لازم تحطيه في صحن تاع سجاج. لازم كي ترحي ولا تسكرفجيهم ولا ترابيهم تحطيهم في صحن تاع السجاج كيما تشوفوا البنات. هنايا انا رحيت المكونات نتاعي بالطريقه هذه. فوالا هكذا. شوفوا الكميه هذه تقدري تستعمليها لليله استعمال كما نقولوا حنا. في نفس الوقت حنا على بالنا باللي البصل يتاكسد، ما لازمش يبات وما لازمش يدير. كما راكم تشوفوا هنايا ها من المكونات نتاعنا راح نضيف لهم مكون رابع اللي هو العسل الحر البنات. هكذا بعد ما ربيتهم هنا نضيف لهم ملعقه كما راكم تشوفوا تاع العسل الحره. فوالا هكذا البنات. العسل الحر البنات باه تلقاي نتيجه مضمونه. انا ساي وجدتها ودرتها باه نمدها لوليداتي هكذا البنات. الفجل فيه فوائد كبيره، البصله فيها فوائد كثيره. نبان بلي البصله ستان انتيبيوتيك. الثوم كتر وكتر اللي نستعملوه في كل شيء. نخلطوا المكونات نتاعنا كامل كما راكم تشوفوا مع العسل. نجيبوا هنايا البنات لي كومبريس هذوك اللي يكونوا معقمين هكذا. لازم تكون هكذا البنات. نحطوا الكومبريس نتاعنا كما راكم قاعدين تشوفوا. فوالا هنايا نحكموا الكومبريس مليح ونحطوا الخليط نتاعنا هذاك هكذا بالطريقه هذه البنات. فوالا هكذا نحطوا ونحكموا نلموا الكومبريس تاعنا كيما هكا بالطريقه هذه.
نعصروها البنات. هذاك الماء تاع البصل وتاع الفجل وتاع الثوم هذا كامل يتعصر مع بعضه، كامل مخلط مع العسل الحره. شوفوا هذاك الخليط يا البنات، يعني من بكري نعرفوا بلي هادو الحوايج هادو كانوا جداتنا وامهاتنا كانوا يداويو به. هكذا البنات نعصر مليح. فوالا نزيد نجيب كومبريس خلاف. فوالا نعاود نكمل بها هذاك الخليط نتاعي كيما راكم تشوفوا البنات هكذا حتى نكملو كامل، ونكمل نزيد نعصر. يعني الاهميه تاع هاد المكونات هادو البنات خلينا نعصروه لاخر قطره. هاد الخليط البنات كي توجدوه يتشرب في نفس الوقت. حبيتي ديريه في الليل للولاد ديريه وجديه واعطيه لهم يشربوه في الليل. تزيدي تبه تعاودي لهم الصباح زيدي عاودي وجديه جديد واعطيه لهم، ما تخليهش يبات، على خاطر احنا على بالنا باللي كي بات البنات البصله راهي تتاكسد وتولي فيها بكتيريا مضره ماهيش مليحه. هاوليكم المشروب نتاعنا البنات واجد. فوالا يعني وفيه اهميه كبيره. نحطوه في صحن تاع السجاج كما راكم تشوفوا البنات، نغلقوا عليه هكذا ونستعملوه. ان شاء الله تكون الوصفه تاع اليوم البنات تفيدكم ان شاء الله يا ربي، لانه المكونات اللي فيها رائعه رائعه. ما بقى لي غير نخليكم على خير. تهلاو في روحكم البنات، والى فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.